يا خالتي خلتك من يا فرفة مش احمد ايه محمود انا جيت انا حمودة انا حوده ابن احمد شيبه ازيك عامله يا خالتي انا كويسه انت ازيك والله وحشاني اشو سيف هلا يا حوده هلا والله ازيك يا حوده حسن الفاظك وقولها يا فوفة بس هي مش واخده بالها مني خالتك مين انا ده اصغر مننا كلنا ده قمر 14 اهدي ما قول لها يا فوفة فوفة ايوه كده ايه ده انت ما حبيتيش خالتك دلوقتي عرفتك بقى ايوه فوفة يا فوفة انت موقفه ما شاء الله بسم الله ما شاء الله في عيني بسم الله ما شاء الله لا خليك بتصغار يا ولاي يا نهار اسود يا نزلوه ده جبتوه منين ده نزليه خمسه خمسه نزليه الله اكبر يا شيخه نزلي نزلي انزل ما شاء الله بتكبري انزل يخرب بيت الجمله دي ما بحبهاش انا انزلي بقول انزلي احذفي احذفي انا ما بحبش الجمله دي خالص بقول لك بتصغري هو قمر ايه حاضر رافي انزل باي كنة باي قلنا يا فوفة يا عدلي يا بسم الله ما شاء الله.